ليست هي تكنيك او طريقه من اهم الطرق المستخدمه في مجال الكول سنتر وخدمه العملاء في فن التعامل مع العملاء وخصوصا في المكالمات الصعبه، لانه بيساعد على التحكم في المكالمه وكمان الخروج بنتيجه ايجابيه ترضي العميل وترضيك انت كمان كموظف. فلو انت واحد من الناس اللي بتشتغل في المجال او حابب انك تشتغل فيه وعاوز تعرف ايه هو التكنيك اللي هنتكلم عليه النهارده وايه تفاصيله وازاي تقدر تطبقه كمان، يبقى لازم تشوف الحلقة دي للنهاية. فتعالى نشوف الانترو ونرجع مع بعض تاني. اهلا بكم مرة تانية وفيديو جديد ولقاء متجدد كل يوم اتنين من كل اسبوع على قناتكم قناة رضوانيات. حلقتنا النهاردة مهمة جدا. حلقتنا هنتكلم فيها على تكنيك من اهم التكنيكس اللي بتدرس حول العالم في فن التعامل مع العملاء وخصوصا في المكالمات الصعبة. هنتكلم على تكنيك ليست، وهي عبارة عن كلمة من 5 حروف بتضم في معناها 5 كلمات مهمين جدا، 5 كلمات لهم تأثير سحري على سيناريو المكالمة، واللي بيهم تقدر انك تحول المكالمة من مكالمة صعبة، مكالمة مش كويسة مش ظريفة، لمكالمة كويسة، مكالمة تقدر تخلصها تقول كده انا عملت مكالمة بيرفكت، مكالمة بيور ما فيهاش اي اخطاء، قفلت انا راضي كموظف وكمان العميل قفل وهو راضي عن مكالمته معايا وعن المنتج او الخدمة اللي واخدها من الشركة. تعالوا مع بعض كده بالتفصيل وببساطة نشرح ايه هو تكنيك ليست، وكل حرف من الحروف دي بيرمز لكلمة معناها ايه ونشرحها مع بعض. اول حرف هو ال وده بيرمز لكلمة listen. تاني حرف هو الاي وده بيرمز لكلمة empathy. والحرف التالت هو حرف الاي وده بيرمز لكلمة apologize. والحرف الرابع معانا هو حرف الاس وده بيرمز لكلمة solve. واخر حرف معانا هو حرف التي وده بيرمز لكلمة thank. نيجي بقى مع بعض كده للجزء التفصيلي، وهناخد اول كلمة معانا وهي كلمة listen او listening، يعني الاستماع او الانصات. وده معناه ان انت كموظف لازم يكون عندك مهارة الاستماع الجيد وتكون بتسمع العميل بشكل كويس جدا. وده حكمة ربنا علينا ان هو خلق لنا ودنين ولسان واحد عشان نسمع اكتر ما نتكلم. وعشان اقدر اقول ان انت عندك مهارة الاستماع او عندك active listening، لازم يا صديقي كده من بداية المكالمة مع العميل تكون مركز معاه، هو مركز في كل كلمة بيقولها. ويا ريت كمان لو انت معاك ورقة وقلم او حتى نوت على الجهاز وبتسجل وراه طلباته او تفاصيل شكوته، وبعد ما العميل يخلص ابتدي ريبيت او عيد عليه، والله حضرتك كنت محتاج 1 2 3، وهبتدي ارد على حضرتك او اجاوب على كل سؤال بالترتيب، او شكوتك هي عبارة عن كذا وتفاصيلها هي 1 2 3. ده بيوحي للعميل ان انت فعلا كموظف مركز بشكل كبير جدا، وبيسهل عليك ان انت تقدر تحدد الاجابات الخاصة او المتعلقة باسئلة العميل، او حتى كمان تقدر تحدد ايه الخطوات اللي هتمشيها عشان تحل مشكلة العميل. والليسننج او الاستماع هو واحد من اهم العوامل واللي هتلاقيها في اي تكنيك او اي حد بيقول لك ازاي تعمل مكالمة كويسة، لان هو عليها من 50 ل 60، ده على حسب تقديري الشخصي في نجاح المكالمة ككل. نروح بقى للكلمة التانية معانا وهي الامبثي، التعاطف. لازم يكون في تعاطف بينك وبين العميل، تعاطف مع مشكلته ومدى تأثيرها عليه. وعشان ده يحصل لازم تبدل الأدوار أو تبدل الأماكن، لازم تحط نفسك مكان العميل وتشوف تأثير المشكلة عليك هيكون ازاي، وبناء عليه ده هينعكس على طريقة كلامك مع العميل. حتى في الفويس تون بتاعتك هيبان ان انت شخص متعاطف مع العميل، وده هيوصل للعميل احساس انك فعلا حد مهتم بمشكلته، حد متعاطف معاه ومقدر حجم المشكلة اللي هو فيها. وده هيسهل عليك المكالمة، ان العميل هيبتدي يتجاوب معاك في الخطوات اللي بعد كده، عشان هو تأكد فعلا ان انت شخص هتساعده في حل مشكلته. عشان كده لازم يكون عندك تعاطف مع العميل في اي مشكلة بتقابله عشان تعمل مكالمة كويسة. نروح لتالت كلمة معانا النهاردة وهي الابلوجايز، الاعتذار. خليني اقول لك ان اعتذارك للعميل عن مشكلة بتقابله في منتج او خدمة واخدها من الشركة
بتاعتك، ده لا هيقلل منك انت كموظف ولا هيقلل من الشركة، لان ده بيحسسه بقيمته واهميته عند الشركة، فبالتالي بيسهل عليك المكالمة اكتر، والعميل بيبتدي يتجاوب معاك اكتر في الخطوات اللي بعد كده، لانه شايف منك حد سمعه بشكل كويس وكان عنده صدر رحب، حد تعاطف مع مشكلته وكمان بيعتذر على المشكلة اللي هو اصلا مش سبب فيها. فتخيل بقى ده كله بيحصل وانت كده وصلت تقريبا ل 90% من المكالمة وحلها. نروح بقى للكلمة الرابعة معانا النهاردة وهي سولف، يعني حل المشكلة. بعد ما مشيت الثلاث خطوات اللي في الأول وحددت المشكلة وتعاطفت واعتذرت، جه الدور إن أنت بقى تبتدي تاخد الخطوات عشان تحل مشكلة العميل، عشان فعلا تبين للعميل إن أنت كل اللي عملته مش مجرد كلام، لا أنت خلاص ابتديت تاخد خطوات فعلية عشان تحل للعميل مشكلته. حتى لو مشكلة العميل مش هتتحل في نفس المكالمة، ولكن بناء ان انت بتوضح للعميل ايه اللي انت هتعمله او ايه الخطوات اللي انت هتعملها عشان تحل المشكلة، العميل بيكون بينك وبينه حصل نوع من انواع التراست، بقى واثق فيك ومتأكد ان انت كموظف هتحل له مشكلته. عشان كده حتى وهو المشكلة مش هتتحل في نفس المكالمة، هيكون قافل المكالمة وهو راضي، لانه عارف ومتأكد ان في موظف وراه بيحارب عشان يحل له مشكلته وهيرجع له فيدباك. عشان كده لازم تقدم خطوات فعلية تحل بيها المشكلة والعميل يكون على علم بيها، عشان لو انت مش هتحلها في نفس المكالمة هو هيكون قافل ومطمن باللي انت هتعمله. نروح بقى للخامس كلمة معانا والأخيرة معانا النهاردة وهي ثانك، شكر العميل. لازم في نهاية المكالمة تتأكد إن العميل مشكلته اتحلت وإن هو ما عندهوش أي استفسارات تانية محتاج مساعدة فيها، وتشكره إنه فعلا مكالمته لينا هي مكالمة مهمة جدا، وإنه فعلا ساعدنا إن احنا نشوف إيه الخلل والقصور اللي موجود واللي سبب عنده مشكلة، عشان احنا كشركة نبتدي نتفادى ده إنه يحصل مع أي عميل تاني غيره. فبالتالي العميل في نهاية المكالمة هيقفل معاك ساتسفايد، مبسوط جدا، مشكلته اتحلت، حاسس ان له قيمة واهمية عند الشركة. وبكده يا صديقي يكون شرحنا التكنيك بتاعنا النهاردة وهو ليست، كلمة من 5 كلمات، ولكن 5 كلمات لهم تأثير وعامل السحر على المكالمة. ولو انت عملت منهم ميكس في اي مكالمة بتتم بينك وبين العميل، تأكد انك هتعمل مكالمة بيرفكت، مكالمة بيور، مكالمة مفيهاش اي اخطاء، وده هينعكس معاك على الكواليتي بتاعتك. طبعا هي كمان مش هيكون فيها اخطاء على الام بي اس بتاعتك او على السي اس اي، اللي انت العميل حتى في نهاية المكالمة هيديك سكور كويس. كمان انت نفسيا هتكون مستريح لانك هتكون عملت كل حاجة مع العميل وما قصرتش فيها بأي سبب من الأسباب، وبالنهاية هتكون أنت كمان عندك نوع من أنواع الرضا والسلام الداخلي، ومكالمتك هتكون بيرفكت. وبكده يكون حلقتنا خلصت. فلو أنت لسه مكمل الفيديو معايا لحد دلوقتي يبقى أنت فعلا مهتم بالكلام اللي قلناه، ولو عندك أي استفسار أو سؤال أو أي حاجة تانية محتاج تعرفها سيب لي اللي أنت محتاجه في التعليقات تحت الفيديو، وأتأكد إن أنا هرد عليك إن شاء الله. كمان لو عجبك الفيديو ده وطلعت منه بمعلومة مفيدة كمل جميلك معانا واعمل لايك وشير الفيديو ده على أوسع نطاق. ولو انت لسه مش مشترك معانا في القناة فانزل دلوقتي سجل اشتراكك وفعل الجرس على إشعارات الكل عشان يوصلك إشعار بكل فيديو جديد احنا بنقدمه. وإلى لقاء جديد وفيديو جديد ومعلومة جديدة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.